عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة أكلات صحية طبيعية، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو ان شاء الله اللي شحال هذه وانا باغا ن partager معكم وتشوفوا تجربتي كيف كاع البنات مع مكملات اللي هما صحيين وطبيعيين. كيف مولفتكم دائما نشارك معكم كل ما هو صحي وطبيعي. صراحة حتى بانت لي النتيجة وحتى درت التحاليل وحتى بان لي الشفاء الحمد لله، عاد بانني غادي ن partager معكم la vidéo وانا مرتاحة. المشاهدين الكرام والاهل والاحباب والاصدقاء وكل شيء، تجربتي معاهم البنات مكملات اللي هما رائعين. غادي نحمسكم اكثر ولا غادي تعرفوا، غادي تفهموا بالزربه، لانه ولاو مكملات معروفين وكل شيء كياخذهم على صحته وكيبعد على الدواء. صراحة البنات كنبغي نشكر من هذا المنبر اختي السعديه اللي هي السبب، كاين الله سبحانه وتعالى ومن بعده السعديه اختي هي اللي عرفتني على هاد المكملات. لمدة ديال 3 سنين وهي كهضرات ليا عليهم على قبل الوالدة ديالي، وهي كتستعملهم هي والزوج ديالها اللي هو ولد خالي، الله يشافيهم ويعافيهم يا ربي، ولقاو عليهم نتائج رائعة. والابنه ديالهم مريم كنسلم عليهم كلهم ان شاء الله. كنشكركم بزاف بزاف صراحة، لان انتي اختي السعديه اللي وريتيني هاد المكملات، وامتى غادي نبداهم ونقتنع. حتى ضراتني الركبة ديالي، قالوا لي راه l'arthrose، وليت ما نقدرش نطلع في الدروج، وليت مشاكل ما نقولش لكم، نتمشى ضرني، تنفخات، درت ال kiné، درت ما خليت ما درت داك l'IRM، قالوا لي ما عندك ما ديري. والاكل انا دايراه déjà صحي وطبيعي. اول حاجة تيقول لك الطبيب حتى هنا كيقول لك تاكلي ماكله صحية باش تعرفوا بان اي خلل توقع في الذات كيقول لك الاكل الصحي، تبعدي على كل شيء. وانا محيده السكر، محيده كل شيء الحمد لله، واخا ما عندي سكر مبعده على داكشي انه حتى هو كيكون سبب ديال الالتهابات وكل شيء. المهم بديت ملي ضرتني تواصلت بيا وعطاتني مسكينه في المغرب كهدية، عطاتني زيت جانو اللي هو هذا، وعطاتني كريم شجرة الشاي وال dentifrice المعجون اللي غادي نوريكم ها هو، وهذا غادي نعرفكم عليه. المهم اللي وقع لي المشكل عيطت ليها، قالت لي بداي بداكشي ديال الدهن، وقلت لها صافي غير سجليني باش نبدا المكملات. كنشكر كذلك الاخت خديجة l'infirmière اللي كاينه هنا، واختها الدكتورة ربيعة اللي في باري. صراحة كان عندي اقتناع كبير من لقيت ان الدكتورة هي استعملتهم وما شاء الله، وعندها فريق كبير اللي الشهادات ديالهم في ال groupe كلشي كتبشر بالخير وكلشي كتشجع ان الانسان يندم على دوك السنين اللي ما تعرفش عليهم، وكان يكون يتناولهم شحال هادي وما يتناولش الادوية. وكذلك خديجة دارت خطوة كبيرة انها جات عندي للدار وراتني كيفاش شنو خصني نبدا وشنو خصني ندير وكيفاش ندير la commande راسي، والله يكثر خيرهم جميعا. المهم انا باش ما نطولش عليكم البنات، انا بديت بالمثلث الذهبي، هو هذا المثلث الذهبي البنات كيتكون من الفطر الريشي جوج الانواع، كاين ال RG وهذا RG وهذا GL. اشنو الفرق بيناتهم؟ واحد كينقي الذات من السموم، وواحد كيرمم الخلايا الميتة، يعني بيهم كتنقى الذات من الادوية اللي كنا ناكلو، من داك المبيدات اللي كيترش بها الخضرة والفواكه وكاع داكشي اللي داز لينا، والماكله الناس اللي كياكلوا برا وكلشي. بهادو كتنقى الذات، كيرجعوا الخلايا العادة ديالهم طبيعية، وكترفع المناعة. وملي كترفع المناعة من طبيعة الحال الجسم كيقاوم الامراض، يعني ما كيبقاش الانسان يمرض كما كان في الاول. زائد هذا هو الدور ديال هذا الفطر الريشي. زائد وهادو البنات راه الشركة DXN الماليزيه، ماشي شي حاجة اخرى. الماليزيه اللي دابا كيتواجدوا المراكز ديالها في العالم كامل الا فرنسا. بلجيكا كاينين جوج ديال المراكز، اسبانيا اللي كن commander منها انا، اعوذ بالله من قولت انا، وايطاليا كاين في روما، يعني في Rome كاين مركز اللي كيخدموا فيه الايطاليين، وفي الدول الاخرى كذلك. المغرب راه في اي مدينة غير الدار البيضاء راه فيها المراكز كثيرة، ولقاو الناس نتائج اللي كانوا امراض مستعصيه حتى الله يسر الله ينجينا ونجيكم مرض السرطان، والناس تشافوا منه، وشهادات ديال الصديقات وداك الشيء انه كيرفع المناعة، وملي كيمشيو حتى يديروا داك ال chimio كتكون عندهم المناعة طالعه، لان ما كانش مناعة طالعه ما كيديروش ليهم هذوك الحصص ديالهم. ولهذا البنات الناس لقاو كانوا في الفراش وجاو لاباس، الناس اللي عندهم التوحد، الوليدات بزاف. المهم انا هذا هو باش بديت. وهذا المورانزي هذا عصير، ها هو كتشوفوا فيه راه بقى فيه غير شوية، راني commandيت. هذه فاكهة النون يا البنات، فاكهة الناس اللي في فرنسا راه كاينه في Grand Frais، كتكون قليله وماشي دائما، ماشي على طول السنة، كاينه في الشمال المغرب، طنجه وداكشي ديال الفنيدق وكاع دوك البلايص ديال الشمال. هذه راه عجيبة، الناس السكر والجهاز الهضمي، المعدة والامعاء، عجيب. هذا كيتشرب على الريق مع هذيك المقياس ديال هاد قفيله ونص كويس ديال الماء يكون دافي، ما يكونش بارد بزاف في البداية، في الاخر تيوليو يشربوا الناس هكا عادي بحال العصير. هذا هو المثلث الذهبي. انا زدت عليه هذا، انا خديت الخماسي من بعد زدت عليه ال cordyceps، شكرات ليا هضرات ليا عليه الدكتورة ربيعة والاخت خديجة الله يجازيهم بالخير. هذا وكيهضر عليه الدكتور علي كريم والدكتور سقا نازم، كنتو تعرفوهم وتبعوهم. انا عرفتو من DXN قبل ما نشوف les vidéos صراحة. غير باش ما ننساش نقول لكم على سبيريلينا، هاد سبيريلينا ديال DXN مميزة، مميزة باش هاد les Alpes ديالها شبعانين يعني vitamine D، شبعانين شمس. عند الماليزيا كيف كتعرفوا الجو ديالها رائع وما فيهاش ديك الريحة المقيته، ماشي بحال ديال كتباع في محلات اخرى او صيدليات. او انا ماشي كنكون ضد سميتو، ولكن كنقول لكم الصراحة، وهذه شهادات ديال بزاف الناس كتعجبهم سبيرينا ديال DXN. هذه راه لكل شيء، الناس اللي عندهم مشاكل ديال القبض، ديال ان هذه حتى هي كتنقي الذات من السموم، واللي بغى يضعف تيشربها قبل الاكل في الصباح، اللي بغى يتزاد في الوزن كيشربها من بعد الاكل، وفيها vitamine D بعدا ما غادي. المهم راه هذه غنية عن التعريف، كلشي كيعرفها بلا ما نزيد نهضر عليها. هنا هذه القهيوه انا كنشرب فيها النيت، هاي كتشوفوها معايا، حكم انني ما كنبقاش كنشرب القهوة بزاف. هذه هي القهوة ديالنا، قهوة بلا كافيين هي هذه، وبحال جريتي 3 السوايع. انا هذه كندير فيها نص في هاد la tasse اللي شفتو نص، كندير فيها معلقه ديال الزبدة ديال ال coco. تا ال coco راه عجيب، راه عندهم تا هما نيت DXN. المهم وهذه قهوة اخرى بحال الشكل ديال القهوة بالحليب، وهذه كديروا ليها الماء طيب. وهذا الكوكوزي اللي كيعطي للوليدات اللي فيهم التوحد، حيت فيه هاد الفطر الريشي وهاد les fruits، وكيشربوه حتى الوليدات العاديين. صحي 100%، عجيب. اش غنقول لكم، كلشي ولا كيدير الوليدات، واللي ما كيتكلموش الاولاد تكلموا بهاد المكملات، سبيريلينا وهاد الكوكوزي. انا الفطر الريشي ما كيعطوش الوليدات الصغار في واحد l'âge صغير، كونوا واضحين. نقول لكم بعدا علاش جيت لاباس انا على الركيبة ديالي بهاد الشريب مثلث ذهبي، وزدت عليه هاد ال cordyceps وواحد عرف الاسد. حتى هو راه الناس اللي عندهم اللي بغى يرفع من الذكاء ديالو الوليدات الصغار واللي تينساو بزاف د الحوايج، حتى هو راه ما كايناش باش نوريه لكم. وزدت عليه الدهن، هادي زيت جانو. عجيب بالفطر الريشي. كيف كتشوفوا ها هو كيبان لكم من تحت هنا كحل، هي راه هي الثالثه. كريم شجرة الشاي اللي عطاتني اختي السعديه، الله يكثر خيرها. هذه الا ضربك البرد كتحكي رجبتك، نيفك، ديريها في الماء طيب وتبوخي عليها، الكل شيء كتدار مع هاد. هادي ما خصهاش تخطى من البيت، هي وزيميكو. هاد زيميكو هادي راه عجيبه، ال blocage ديال الظهر، العنق، كلشي ولا تيضرو دابا، ظهرو، الركابي. هاد الخلطة بثلاثة شفتهم هادو راه عجيبين. زيت جانو كيسرح العضلات، زيميكو ما نقولش لكم كي دايرة، وما كايناش عندنا هنا في اسبانيا، ملي كنكومونديو ما كتكونش كاينه، غير في ماليزيا وفي المغرب. هادشي متواجد في المغرب، وحتى في بلجيكا ما كايناش هاد زيميكو. شجرة الشاي اللي كتكون هي وزيت جانو، بعض المرات ما كتلقايش des produits. هادو راه بثلاثه، حتى الناس اللي عندهم البواسر هاد الخلطة كيديروها على شكل يعني قويلبات و شرف الله قدركم. هذا دهني ديك حكه، كزيمه بين الصبعان، امراض الجلديه، ما نقولش لكم. دابا غنهضر لكم على زيت جانو. هادو راه باقا البنات ما حليتهمش، تنعرف شنو وحده قيله ديال القرنفل، وحده ديال ال basilic، حتى هما مزيانين للالتهابات وبزاف الحوايج المنافع ديالهم. هاد dentifrice البنات جربتي معاه كبيرة كبيرة بزاف، وما نقولش لكم النتائج باهره، يعني sur place. هذا الجرح والحريق، الله يستر والله ينجينا وينجيكم. الحرقة ما كتنوضش نهائيا. هذه راه تجربتي انا في يدي، تحرقت، والاخت ديالي الا كانت تسمعني راه غادي ان شاء الله ملي تشاهد الفيديو غادي تقولها لي وتكتبها في التعليق. وكذلك الجرحه راه درتها ليا، سبحان الله تجمعت الجرحه بحال تخيطت. هذا الضرسه الا ضرات كتحطو فوقها، اذن ديالك تدير غير صغيور، قد نقولش لكم قد القمحه بحال هكا، وملي تكون تغسلوا في الاسنان ديالكم كذلك يقدروا تسرطوا منه مزيان. الحنجره، التهابات ديال الحنجره، عجيب هاد dentifrice، هاد كاع نوزي عجيب. ديروا DXN وسيروا قراو على هاد المكملات وعاد جاوبوني. وانا كيف قلت لكم راني تسنيت من شهر 5، شحال من commande درت عمرني ما بارطاجيتها معاكم. قلت حتى نجرب من نفسي، ما غاديش نبارطاجي شي حاجة اللي انا ما مجربهاش وعطاتني نتيجه. واخا الناس مقربين ليا زعما الصدق وكل شيء جربوا وبانوا النتائج، وانما وانا الصراحة اللي تقت كثر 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 هي في الاخت السعديه وولد خالي اللي مسكين، ما نقولش لكم الحالة ديالو كيفاش كانت كيفاش ولا، وهي كذلك والابنه ديالهم. وعاد زاد الاخت الدكتورة ربيعة والاخت خديجة حتى هما اللي في الطب وفي داكشي، وهما ولاو الناس كيلتجؤوا ليهم باش يستعملوا هاد المكملات في les hôpitaux. استعملوا الناس هاد جانو الحريق، هاد كانوزي، انك تعطي تقدري تعطي هديه لواحد هكا، واخا انهم راهم شوية في الثمن، من نكونوا صادقين انهم دايرين شوية ديال الثمن، ولكن ملي كتسجلوا كتولي عندكم ديك العضوية تاخذوا ثمن عادي، وكيبقاو الثمن ما كيغلاش على الصحة ديالنا. هذا هو الاساسي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. هذا صيفطوا ليا كومونديتو confiture ديال الوليدات، صحي حتى هو، فيه الفطر الريشي، كدية معاك لا كنتي مسافرة ولا، او فيه داك ال pomme، كلشي عندهم bio. وغادي نوريكم هاد الشاي كذلك، هذا باقا ما درتوش، هذا اتاي حتى هو اللي هو صحي. وهذا جل، شفتو معايا gel douche، كاين حتى الشامبوان، ما كومونديتش الشامبوان، كاين حتى الصابونه. الصابونه راه عندي في هذا بادياها وعطيتها حتى هي، الله يتقبل كهديه. جربوها الناس، صابونه عجيبة حتى هي، الحبوب كتصفي الوجه، وهاد سبيرينا كتصفي الوجه. ملي كتشربها الداخل ديالك كتبان على وجهك، الوجه كيصفى. وزائد هذيك الصابونه ما نقولش لكم كي دايرة. المرة الجاية ان شاء الله غادي نتقاسموا معكم. هذا الروسيل اللي تا هو عصير شريته الوالدة ديالي في الصيف، وهذا يلاه كومونديتو انا. هذا تا هو المعدة، راه صراحة كيعطي نتيجة باهره، ما نقولش لكم كي داير، زوين بزاف. راه كيتخلط، تديروا يطرد الماء، كتخلط غليقه من هذا وغليقه من هذا المورانزي، وكتزيدوا عليه حتى l'aloe vera. L'aloe vera ما عنديش، وكيتشرب طول النهار. صراحة حاجة اللي هي صحية كتنقي لينا الذات ديالنا. ما سخيتش بكم البنات، تسمحوا لي الا طولت الفيديو، وكيستاهل. وما تنسوش تبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصدقاء، واللي عنده شي سؤال مرحبا طرحوا عليا. كنتمنى الشفاء لجميع الناس وجميع المسلمين، وحتى نتوما تستافدوا باذن الله. والى فيديو قادم ان شاء الله، احبكم في الله.